السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مهم مرحبا بالتلاميذ ديالنا المستقبل، ومرحبا بالضيف ديالنا أنوار منعم اللي غادي يقدم لنا راسو من بعد ما غادي نعطيكم واحد النبذه على هذا العرض ان شاء الله اللي غيقدم لنا. فكما شفتوا في الاعلان اللي درناه داخل المؤسسة انه غادي ندير واحد العرض على l'EDEX محمد six d'excellence، يعني ثانويات محمد السادس للتميز. وانوار منعم فهو واحد من التلاميذ اللي حصل لي الشرف انه قرا عندي، ودابا الحمد لله راه خريج ديال هذه الثانوية هذه. وفاش اقترحت عليه الفكرة فقبل انه ي partager معنا هذا l'information، وبالتالي نتمناو تكونوا وجدتوا واحد المجموعة ديال الاسئلة اللي غادي تلقاو الاجوبة ديالها ان شاء الله. ونتمنى لكم التوفيق كاملين في الامتحان، وانتم تلتحقوا بهذه الثانوية هذه، وغادي نعيطوا عليكم ملي توليو ان شاء الله مهندسين، ديروا لنا عاوتاني دير لنا الزرده هذه المرة. نتمناو التوفيق. سي منعم. اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير الحمد لله. ياك ما قرب الجاوي ياك؟ ايوا راه ضروري. شوف الجاوي راه ساهل، فهمتي؟ كلشي غيجيب ان شاء الله نقاط مزيانين وواعرين. هو المهم هو انك تحافظ على داك l'excellence ديالك من بعد، في المسار الدراسي ديالك. حتى شحال من واحد، فهمتي، شحال من واحد كان بادي القراية ديالو مزيان، الابتدائي كان كيجيب de bonnes notes، تكونوا سمعتوا بهم، وفي ال collège عاوتاني كان كيجيب نقاط مزيانين، ولكن من بعد كيكون عنده مشكل، كيتراجع. وهذا الشيء راجع لمجموعة من العوامل، من بينها انه راه يقدر يكون عندك واحد mal orientation، ما تكونش داير التوجيه اللي انت اصلا باغي، ولا تقدر يكون هذاك l'encadrement ولا واحد هذيك المؤسسة اللي داير نتايا ما كتوفرش لك les conditions d'études وديك الشروط ديال القراية واللي فيها غتبين القدرات ديالك. هذا الشيء علاش باش اننا نحلوا هذا المشكل ديال التراجع ديال التلاميذ من ناحية les résultats ديالهم. محمد السادس نصره الله دشن واحد المشروع اللي عطانا نتائج مهمة، واللي هو التدشين ديال lycée d'excellence محمد six، اللي تقام في بن قرير، واللي فيه كيتخرجوا تلاميذ اللي كيكونوا عندهم واحد les capacités اللي هما مزيانين في كاع les domaines، في كلشي، كتولي performant. وهو نيت كيحافظ لك على داك المستوى اللي كان عندك، واصلا كتزيد حتى انت كتبين من القدرات ديالك. هادشي علاش انا جاي هنايا comme واحد ancien élève ديال هاد le lycée. انا خديت الباك ديالي l'année dernière، en sciences maths A، avec une mention bien، après intégré ال classe préparatoire في اسفي، درت filière MPSI، c'est-à-dire maths physique sciences d'ingénieur. انا هنايا باش نتقاسم معكم l'expérience personnelle ديالي في هذا le lycée، ونشجعكم حتى نتوما باش تمشيو وتشوفوا شنو واقع. voilà هادشي علاش بلاني مع الاستاذ قادر، الشكر كيرجع ليه، باش انني ندير لكم هاد ال présentation، وانا هنايا باش نجاوب على التساؤلات ديالكم الا بغيتو. هاد ال présentation غتمر من واحد l'introduction راه درناها، ومن بعد انت اصلا كتجي درنا لك lycée، كتسول راسك pourquoi هاد le lycée، علاش انا نمشي لهاد le lycée وما نمشيش le lycée public، تمشي لشي lycée واحد اخر. ومن بعد غندوي لكم على l'expérience ديالي تما، وشنو كنا دوزنا مع les amis ديالنا ومع les profs. ومن بعد l'étape اللي هي importante هي ال processus d'admission، انت بغيتي تسجل كيفاش دير ليها. Voilà، وفي الاخر غندير واحد ال conclusion وغطرحوا les questions ديالكم. Donc هاد le lycée كما قلت لكم جا في بن قرير، يعني واحد المدينة اللي هي calme، فهمتي؟ هي اصلا يعني بحال قلتي هذيك المدينة متخصصة في les études، يعني فيها هاد le lycée وفيها بوليتكنيك، يعني l'université محمد six polytechnique، يعني كاينه تما حتى هي. يعني واحد المدينة اللي هي calme، وبحال قلتي هذيك المدينة هي l'endroit parfait باش انك دير l'étude ديالك، يعني ما كاينش dérangement، واحد المدينة اللي هي صغيره. واصلا زيادة على ذلك le lycée راه اصلا isolé، فهمتي؟ بعيد شوية على ال centre-ville، يعني انت كتقرا عادي. وبالنسبة le lycée ديالنا راه كي former لينا واحد les élèves اللي هما compétents، يعني كما قلت لكم قبل، يعني كتولي عندك autonomie. اولا انت اصلا مشيتي بوحدك، نقولوا بوحدك حيتاش غتغير من المدينة ديالك، غتخدم بوحدك، غتنعس بوحدك، غتاكل بوحدك، يعني بحال غتخرج من داك الجو العائلي ما غتبقاش فيه. واصلا هذوك les élèves اللي غيخرجوا لنا من داك le lycée هما راه هما اللي غيفونديو، هما بحال قلتي هذوك هما اللي غيفونديو لينا، هما رجال ديال المجتمع ديال المستقبل ان شاء الله، يعني هما اللي غيفونديو لينا la société. Voilà، donc هاد le lycée راه في كما شفتوا les points forts ديالو راه اصلا كامل points forts، فهمتي؟ راه ما شاء الله، يعني في واحد l'exigence académique، يعني هو راه في يعني الا قلتي lycée d'excellence راه نيت lycée d'excellence، يعني كلشي راه كيقرا فيه. يعني الا مشيتي تما راه خصك تدان بانك راه غتدمر، غتقرا، وما تخافش بانك راه ماشي غتقرا بوحدك، وانما عندك واحد l'encadrement، عندك واحد les professeurs اللي هما hautement qualifiés، pardon. يعني راه حتى هما راه باش يمشيو لتما باش يقراوك حتى هما كيدوزوا واحد test، كيدوزوا واحد l'oral، يعني راه حتى هما كيجيو بزاف وكيسيليكسيونيو منهم les meilleurs. يعني راه فاش كتمشي لتما راه خصك حتى انت en plus على l'effort اللي كيدير الاستاذ، راه حتى انت خصك دير l'effort. وتما راه كاين ال programme، غنقول لكم بانه راه كتكون القراية شويه، المهم ما كتكونش بحال ال collège هنايا، يعني راه غتقرا النهار كامل، غتكون عارف هاد القضيه. وفي الاخر ومن بعد عاوتاني في les heures d'études، يعني في les heures d'études، يعني راه من بعد ما كتخرج في العشيه، كتخرج مثلا مع ديك 6:30، ياك؟ 6:30 مع 8، يعني 6:30 غتمشي غتعشى، 8 غترجع عاوتاني لل classe اللي خرجتي منه. يعني ما تخلعوش، زعما راه كتكون l'ambiance، كتخدم مع الدراري، مع كلشي، يعني كدوزو الوقيته زوينه. يعني وكترجعوا ثاني في الليل، كما قلت لك، كتراجع داك الشيء اللي قريتيه في النهار، وعاوتاني كت préparer الغدا. يعني راه كان يعني بحال قلتي غت avancer شويه، ومع الوقت شهر شهرين صافي راه تولفوا ان شاء الله، فهمتي؟ يعني وكاين عندك هادشي بالنسبة للقرايه، وكاين عاوتاني des attachés pédagogiques، يعني بحال تما خاصك شي حاجة ولا راه كيكون عندك واحد l'attaché. يعني هذا les attachés pédagogiques راهم راه الاشارة ديالكم، يعني في اي وقيته، في الليل، في الصباح، انت مريض ولا شي حاجه، راه ديما كيكونوا راه الاشاره. يعني هما اصلا كيجيبوهم حتى هما راهم qualifiés، يعني راه كيساعدوكم ديما، يعني psychiquement ولا اي حاجه خاصك، يعني راه هو راه كيكون تما باش يساعدك. Voilà، وبالنسبة les classes فين كتقراو راه يعني راهم فيهم واحد l'installation اللي هي moderne، يعني راه مؤخرا تبنى le lycée، يعني راه كتلقى ال classe فيه ما فيهش التلامذ بزاف، يعني maximum يعني من 25 élèves حتى 30. يعني راه كلشي كيتعامل مع الاستاذ، يعني كلشي كيتفاعل، شي واحد ما تفاعلش ولا شي حاجة راه كيكون عارف الاستاذ، يعني شخصيا انت كيدوي معاك، خاصك شي حاجه، يعني واحد النهار نقصتي شوية في التفاعل ديالك راه كيقول لك شنو مالك، واش خاصك شي حاجة ولا. يعني راه كتكونوا قلال. En plus de ça، راه كما قلت لك، راه عندك واحد les laboratoires، يعني سواء في ال physique ولا في ال sciences، يعني كتكون عندكم واحد ال laboratoire. même نتوما عندكم واحد l'effectif صغير في ال classe، راه عاوتاني فاش كتمشيو لل laboratoire باش ديروا شي expérience، راه كتقسموا على جوج عاوتاني، يعني باش يكون l'effectif صغير، باش كل واحد يمارس، باش كل واحد يقيس هذوك الاجهزة ودير انت expérience. وهذا يعني راه عندكم تما ال matériel كامل اللي هو suffisant. يعني ومن بعد عاوتاني راه عندكم واحد ال bibliothèque راها عامرة كتوبه، يعني راه غتختار وغتقرا بوحدك. يعني حيت دابا ال bibliothèque فيها كراسي وفيها الطبالي وهذا، وكيكون فيها le calme. يعني انت مثلا بغيتي تخدم en groupe، راه كاين ال classe، كتمشيو كتخدموا en groupe، كت discuter. اما فاش كتجي لل bibliothèque، كتختار الكتاب اللي بغيتي ولا جبتي شي كتاب من la chambre ديالك، كتخدم، يعني كتخدم في le calme، يعني ما خصكش دير صداع ولا تدوي مع صاحبك ولا هذا. يعني كتمشي كتاخذ la chaise ديالك، كتجلس الارض وكتخدم، يعني avec concentration 100%، يعني dérangement ما مقبولش. هذا هو اللي كاين. وعندك عاوتاني، راه كما بقيت ندوي لكم على l'étude، القرايه، راه كاينين les centres sportifs، يعني راه كاين التيرانات يعني ديال كاع اللعب. يعني عندك ال volley، عندك ال basket، عندك ال foot، عندك la piscine، عندك كلشي. اي حاجة بغيتيها راه كديرها، يعني في اي وقيته. يعني كدير نتايا كدير واحد ال programme ديال la semaine ديالك ولا ديال le mois ديالك. يعني مرة مرة راه خصك دير défouler شويه، كتمشي كدير ال sport en plus على هذيك الحصة ديال ال sport اللي كتكون عندكم. راه obligatoire في السيمانة كتكون عندكم 2 heures ديال القرايه. يعني بالاضافة ليها، راه انت كتمشي كتمارس الرياضة ديالك في الليل مثلا، ولا شي وقيته انت درتي مع صحابك ولا دويتو مع ال prof، راه كي organiser لكم واحد الحصة اللي هي supplémentaire، فهمتي؟ يعني وانت ك défouler تما وكتنسى داك الهم ديال القراية وهذا. يعني راه suffisant باش انك ت combiner بين بداك le côté sportif وهذاك le côté éducatif. وكنصحكم بهذه القضيه، حيت بعض المرات كاينين شي وحدين كيبقى خدام خدام خدام، ومن بعد كي بحال قلتي كي lâcher. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم، لاباس؟ بخير، مزيان، الله يبارك فيك. معنا المديرة ديال الثانوية البحيرة الاعداديه. مشرفين. المدير الثانوي الشهادات الاعداديه، راه كانوا معايا. مشرفين. بحكم انكم انتم كديروا هذا النشاط هذا، قلت اجي نشوفوا هذا، لا نشجعوهم، وبقيت كنحييك على المبادرة هذه اللي درتي، ونتمنوا تكون لهم قدوه، تكون لهم نموذج ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، يعني كل شيء متحرك. آفاق مهمة كبيرة بزاف اللي بغى يقرا. انتم راه واحد العدد ديال التلاميذ فيكم راه يكون عندهم واحد الناس. ولكن بحكم انكم ما كتهتموش بهذا التلاميذ هذه، كتضيعوا الفرص مع راسكم. لهذا دائما نجيبوا هذا الشاب هذا اللي كنتمناو ليه التوفيق ان شاء الله في المسار ديالو. هو راه ابن هذه المؤسسة وابن هذا الاقليم، وقرا هنايا نفس القناة، قرا نفس الظروف، نفس الامكانيات، والحمد لله راه وصل. يعني حاجة مزيانه، نتمنوا ليه التوفيق. كنشكركم استاذ على مرحبا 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 مرحبا. يعني نستأنفوا ال présentation ديالنا. مرحبا. هي تقديرا لمجهودات الاستاذ وتقديرا هذا العمل اللي دار معنا حنا، بناني واحد الشهادة تقديرية كنشكرهم خلالها باسم التلاميذ ديال المؤسسة والاباء والاطر، وتقدم لها الاستاذة مديره التلاميذ البحيره. شكرا شكرا استاذ، شكرا. لا. واقيلا دابا عرفنا مع من نتعاملوا غير مجهدين هذا. شكرا. شكرا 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 لكم. يعني نستأنفوا ال présentation ديالنا من بعد الشكر ديال هاد الاطر اللي مشكورين بزاف، يعني اللي كيشجعوا التلاميذ. يعني عندنا اخر point اللي هو vie étudiante و activités parascolaires. يعني بالنسبة اللي عنده مثلا واحد les activités، مثلا بحال مثلا راه نتوما اصلا كتمشيو des excellents، ولا اللي مثلا باغي يدير des olympiades مثلا ديال ال maths ولا ديال ال physique، راه كيكون عندكم في ال début ديال l'année كيكون عندكم واحد le test، يعني كلشي كيدوزو اللي بغا كيدوزو، من بعد كتكمل معاهم في داك المسار ديال les olympiades، يعني حتى الوطنية و internationale مثلا. يعني راه كاينين شي حوايج اللي هما parascolaires ماشي غير الداخل ديال المؤسسة. يعني ومن بعد غندوي لكم على l'expérience المتواضعة ديالي في le lycée. يعني انا قريت في الاقليم نيت، في اقليم ازيلال، وقريت في exactement في زاوية حنصال، وعاوتاني في تاغيا الا عمركم سمعتوا بها. يعني قريت فيها ال primaire ديالي، وصلت للسادس ابتدائي، من بعد مشيت لزاويه حنصال، يعني واحد الدوار قريب لينا واحد 8 كيلومتر، كانت عندي تما internat، يعني بحال هكا يعني public. دوزت فيها 3 ans، يعني حصلت على ال quatrième année. جاتني الفرصة باش اني نتعرف على المؤسسة خلال les profs ديالي، يعني مباشرة من بعد مشيت يعني candidatit لهذه المؤسسة، ومن بعد جاب الله التيسير وتقبلنا. وهادشي علاش كنقول لكم راه كاملين غتقبلوا ان شاء الله، يعني راه الاغلبية فيكم راه l'excellence راه كتشجع من يعني المغرب كيشجع مؤخرا، يعني les élèves اللي هما excellents كيرجعوهم plus performants، يعني واللي هو مهم هو الواحد ما يضيعش دوك الفرص اللي كيجيو حتى لبين يديه، حيت راه هي واحد période اللي هي كيتفتح لك التسجيل، ما سجلتيش راه كيتسد، وها هي الفرصة مشات من بين يديك. يعني من بعد ما مشيت le lycée، يعني مشيت في الاول كتمشي بوحدك، يعني كيديوك والديك وكيخليوك تما كترجع، ولكن من فاش كتحط رجلك تما يعني ما كتحسش بديك الاحساس ديال انك تفارقتي مع عائلتك ولا شي حاجة. يعني كتمشي لتما كتلقى التلاميذ، يعني كتلقى الدراري من كاع البلايص، من كاع الجهات ديال المغرب، يعني من اقصى جنوب المغرب يعني حتى لاقصى شمال المغرب، راه كيجيو التلاميذ من كاع البلايص. يعني كتكون هذاك الاختلاف يعني ثقافي، يعني وانتم كت partager بيناتكم ديك الثقافة ديال كل بلاصة، وانت اصلا كتولي داير عائلة جديدة تما، يعني وكتكون عندك des amis بزاف من كاع البلايص كما قلت لك. يعني قرينا تما حتى وصل، يعني كتكون عندك تما واحد 3 ans، يعني عندك tronc commun وعندك عاوتاني première année والباك، يعني راه هو lycée. يعني في الجهوي هو حيتاش la phase اللي هي importante هي فاش كيكون عندك امتحان اشهادي، يعني كيكون عندك في première année وفي deuxième année. يعني في ال première année فاش حيتاش في tronc commun normalement كيكون عندك واحد la phase ديال انك تقدر دير la musique، تقدر يعني دير اي حاجة، حيتاش انت اصلا ما متبع حتى شي امتحان اشهادي في الاخر. mais في la phase ديال ال sixième كما كنقولوا كتكون خاصك تخدم، يعني كيكونوا des heures اللي هما supplémentaires، كتكون مثلا. من بعد ما كندوزو شي DS ولا شي حاجة، كيكونوا مثلا شي وحدين ما توفقوش باش انهم يجيبوا نقاط اللي هما مزيانين، يعني كيتبروغراما لهم واحد la séance اللي سميتها la séance de la colle. يعني هذيك la séance بحال قلتي هذوك les élèves اللي ما توفقوش مثلا انهم يحصلوا على de bonnes notes، يعني حنا كنحاولوا باش اننا بوسيوهم باش كلشي، حيت هذاك c'est un lycée d'excellence، يعني راه كلشي خصو يجيب de bonnes notes. يعني هذوك les élèves اللي دوزت لكم عليهم، يعني كنقسموهم des groupes de combien de personnes؟ 3 personnes، يعني كتكونوا ثلاثة ديال التلاميذات يعني ولا اربعه، من 3 حتى 4 personnes. يعني كيكون عندكم استاذ، كتكون عندكم programmée séance ديالكم ديال la colle، كتكون مثلا بين 12 والجوج، يعني كتكون عندك séance مثلا في جوج ديال les séances في السيمانه، على حسب واش انت ناقص مثلا في ال maths، واش في ال physique، واش في sciences d'ingénieur، واش يعني على حسب المادة اللي انت ناقص فيها. كان كي تكون عندك واحد le soutien، هذاك le soutien انا اصلا عزيز عليا هذاك le soutien اصلا، واخا ما تكونش انت ما جايبش نقط مزيانين، وانما هذاك le soutien كتكون عندك مثلا 3 personnes، يعني عندك واحد l'opportunité باش انك توقف وتبريزونتي الاستاذ ديالك، كيعطيك تمرين، كتخرجوا في السبوره، كيكون خصك تشرحو، ومن تما نيت راه كتستافد بان هذوك les compétences، يعني باش انك توقف قدام ال jury، حيت un certain temps راه تكون باغي دوز واحد l'entretien مثلا، يعني تما كديفلوبي هذوك les capacités linguistiques وهذيك ال communication كتولي عندك سهله، يعني كتبازا يعني en même temps من ناحية ديال personnellement ولا éducatif ولا académiquement. يعني تما كتكون عندك هذيك la séance، من بعد يعني كيكون عندك ديما un contrôle continu على les livres، يعني كيكون في la fin، يعني من بعد ما كدوزو les DS كيكون un conseil de classe. هذاك le conseil de classe كيتجمعوا فيه كاع الاساتذة ومع المدير، يعني الاداره، كيتجمعوا في واحد la salle، يعني كيديسكوتيو على كل élève، كيحطوا مثلا تصويرتك كيبروجيتيوها، هاد l'élève شنو ناقصو، فاش مزيان، فاش مثلا حنا درنا les séances ديال السوتيان واش استفد منها، يعني ال contrôle اللي من بعد واش حصل فيه، واش دار واحد ال progression ولا لا. يعني راه انت يعني هو كيكون effectif قليل ولكن كيكون كلشي مراقب. يعني راه انت كتمشي لتما، يعني راه كنعقل على واحد العبارة قال لنا المدير في اول لقاء لينا معاه، قال لنا راه حنا غنهزوكم على هذا الكتف ولا تخا غنرجعوكم للكتف الاخر. يعني راه نتوما كتكونوا تحت المراقبة ديالهم، وفيما تخصك شي حاجة ولا راه كيكون كيعطيك داكشي اللي خاصك. يعني بالنسبة عاوتاني كما قلت لكم على اللقاء اللي درنا مع المدير، يعني راه في كل وقيته فاش كيبغي يكون شي مثلا شي قرار في المؤسسه، نديرو هذه، نزيدو واحد la séance supplémentaire ولا هذا، يعني ماشي كيجي الادارة كيديروا بيناتهم القرار وكيديفيزوه للتلاميذ وكيقولوا لهم راه خصنا نطبقوا. لا، كيكون عندنا واحد la salle de théâtre، هذيك la salle كيتلقاو فيها التلاميذ مع les profs مع المدير، يعني وحنا كنديروا هذيك la décision اللي كتكون كترضي كاع الاطراف، سواء استاذ، سواء اداره، سواء تلميذ. يعني حتى انت كتهز ميكرو كتقول لهم ها الراي ديالي وها الراي ديالي، والراي ديالك كيتحترم وكيتاخذ en compte، وكنجمعوا الاراء، وفي الاخر كنخرجوا بواحد ال résultat اللي كلشي راضي به. يعني تما كيكون عندك واحد حرية في التعبير، يعني كتكون عندك قيمة وكتحس براسك بانك راه فاعل في ذيك المؤسسة انت. وهذا الشيء اللي هو اللي خلى باش انها تعطي هذوك les promotions اللي هما كلشي كيمشي de grandes écoles. يعني وعاوتاني الى دابا دوينا على ال côté éducatif اللي دوزت، ولكن عاوتاني مثلا supposons بانك الله يحفظ مرضتي مثلا، تما كاين ماشي غيهزوك وغيديوك للسبيطار برا، تما في الداخل ديال le lycée كاين واحد l'infirmerie، يعني تما كاين الطبيب، كاينين les infirmiers، حتى ولا شي حاجة في الليل في اي وقيته راه كيجيبوك من la chambre ديالك، يعني راه كلشي معلوم انت في اينا chambre. مثلا تغيبتي. هما كيعرفوك بانك تغيبتي، كيكون l'absence par internet، يعني كيجي الاستاذ كيقيد l'absence في ال PC وكيطلع مباشرة في نفس الوقت للاداره، التلميذ فلاني ما جاش، نمشيو لل chambre مالو، مثلا لقاوك مريض كيديوك l'infirmerie، كيعطيوك دواء، كيعطيوك كدوز consultation مع الطبيب. يعني راه انت كيكون حايطه بك كاع دوك الحوايج، pardon، كاع دوك الحوايج اللي خاصينك. يعني علاش باقي ما دويناش؟ يعني على sport كما قلت لكم راه كديفولا. يعني انا شخصيا كندير ال foot بزاف، يعني كندير بعض المرات natation، يعني حتى ال natation حتى هي راه زوينه، وبعض المرات كندير الاخرين. يعني انا كنفوكاليزي بزاف على ال foot يعني وال natation. يعني هادشي اللي كاين. يعني دابا l'étape اللي هي importante شنو هي؟ هي انا كتلميذ انا كنحصل على نقاط مزيانين، باغي سيدي نتسجل في هاد le lycée. يعني اللي راه غندوزو للاستاذ راه غيدوزو لكم. اصلا il suffit انك طابي في جوجل l'UM6E غيطلع لك le site مباشره، هو الاول غيطلع لك. يعني في ال lycée ديالنا، يعني les filières اللي فيه راه فيه بحال قلتي كيكومبيني بين scientifique مع تكنولوجي، يعني فيه tronc commun scientifique، يعني ومن بعد كتختار واش انت باغي دير sciences expérimentales ولا sciences maths. من بعد عاوتاني كاينه sciences maths A، sciences maths B، وهذا الشيء كله en français. راه يعني راه كلشي ال programme en français، يعني كلشي كيتقرا بالفرونسي. وحاجه اخرى، يعني في ال tronc commun عاوتاني كتكون عندكم واحد ال combinaison، مثلا في اللي باغي يدير تكنولوجي من بعد راه عندك عاوتاني تقدر دير، حيت هما شنو كيديروا؟ كيكومبينيو بين scientifique و technologique في tronc commun، ومن بعد انت كتكون عندك واحد vision اللي هي مزيانه، وانت كتبع يا technologique يا scientifique، فهمتي؟ من بعد في ال première année، يعني حيت دابا الفرق فين كاين؟ كاين في sciences d'ingénieur و les SVT، يعني كتقراهم بجوج في tronc commun، وانت كتشوف انا واحد فيهم فين مرتاح، من بعد كتختار ال filière اللي بغيتي. يعني ولكن هنايا بحال نسينا واحد ال côté ديال التلامذ اللي دايرين مثلا دراسة ورياضه. هنايا malheureusement في l'EDEX ما كايناش، ولكن كاينه في un autre lycée، هو lycée اللي كاين في الرباط، هو حتى هو c'est un lycée d'excellence، même processus، راك كتدخل لل site كتعمر les informations ديالك، و بالمناسبة راه التسجيل مفتوح. يعني هو راه فيه كما كتشوفوا فيه بحال قلتي واحد ال combinaison بين côté ديال sport و éducation. هو كما قلنا راه قلنا في l'EDEX بانه كاينه sport، ولكن ما كيتحسبش en compte بانه راه c'est une spécialité، لا، هو بحال قلتي un défoulement صافي. اما بالنسبة ل lycée اللي كاين في غابه راه كيعطي ديك l'opportunité les élèves باش انهم يكومبينيو كما قلت بين قرايه و sport. وراه فيه ثلاثة ديال الحوايج، فيه الا بغيتي دير la natation ولا l'athlétisme ولا الجيدو ولا تيكوندو، هادو هما الاربعة ديال التخصصات اللي فيه بالنسبة للرياضه. وفيه عاوتاني القراية الا ما بغيتيش تكومبيني راه حتى هو فيه الا بغيتي تقرا يعني قرايه بوحدها. يعني بالنسبة للتسجيل راه مفتوح من 27 في 5 حتى ل 30 في 8، هنا راه عندكم الوقت، ولكن ما تخليوش حتى لذاك الاخر، حيت فاش كتخلي حتى الاخر ممكن يكون ال site مبلوكي ولا شي حاجه. المهم pour éviter اي problème من دابا نيت بدا التسجيل، فهمتي؟ باش تيفيتي اي مشكل. نسيت لكم واحد، المهم ماشي هو راه كاين واحد عاوتاني en plus في l'EDEX بجوج بهم، كاين واحد الحاجة سميتها foyer في هذوك مثلا فيه البومبازور، في المهم اللعب، دوك الالعاب اللي كيكونوا باليد، وهذا راه فيه حتى هو كامل داكشي. وكاين عاوتاني الحانوت، يعني راه غتقدر داكشي كاع اللي خاصك تما. وبالنسبة لحاجة اخرى نسيت ما دويتش لكم عليها، تحت منو نيت كاينه restaurant، وال restaurant راه كيكون فيه الماكلة زوينة وكتكون عليه مراقبة، يعني كل مرة كيجيو مراقبين على الماكلة، كيشوفوا واش كل نهار كيجيو كيشوفوا الماكلة واش نقية ما خاصها شي حاجة، يعني وكيجيبوا des chefs، يعني ماشي اي واحد كيجيو كيعطيكم الماكلة، يعني الماكلة اللي هي contrôlée. وفي السيمانة كيكون un menu، يعني راه في السيمانة كيكون عندكم un menu، يعني كل نهار وشنو فيه، والماكله راه غتعجبكم، فهمتي؟ راه زوينة، تقدر كاع تكون احسن من هي، ما غتكونش احسن من الدار، ولكن راه restaurant كتاخذ بلاطو ديالك، كتمشي كدوز على دوك les chefs اللي كيفرقوا عليكم الماكلة، كتعمر البلاطو ديالك، كتاخذ داكشي اللي بغيتي. ما بغيتيش هادي مثلا، بالنسبة للناس اللي بحالي كاينين شي حوايج ما كناكلهمش، يعني كتقول لي اعطيني هادي وهادي وهادي، يعني انت كتختار. سالت لك الماكلة، هي راه في غالب الاحيان راه هذاك ال plat راه كيكون معبور، يعني كيكون اصلا فايت داكشي اللي محتاج، ولكن ممكن انت ما تكونش شبعتي كترجع وثاني كتزيد، يعني راه ما كاينش حرج. يعني بالنسبة للماكله، بالنسبة للماكله راه فيها un badge، يعني كيعطيكم واحد le badge، يعني une fois كتدخل ال badge ال restaurant، يعني كتبادجي، يعني هادشي شنو كيعني بانك راه دزتي وخديتي ال plat ديالك. الا عاوتاني رجعتي مثلا باش انك تاخذ، يعني كيقول لك déjà passé، يعني ما يمكنش عاوتاني تعاود، ولكن راه ثلاثة ديال الوجبات في النهار راه كافيين. وبنفس ال badge كتحل به la chambre ديالك، يعني ما كايناش شي حاجة سميتها ساروت، يعني باش ما يتوترش ليك ولا شي حاجة، كتكون عندك un badge كتعلقو في صدرك، يعني ديما راه كاين، وكتحل به la chambre ديالك. وبالنسبة la chambre راها confortable، يعني هذيك هي البلاصة فين كنرتاح فيها انايا نيت. كتجي من القراية ال classe كتمشي كترتاح تما، واخا فيها البيرو الا بغيتي مثلا تقرا عاوتاني تزيد القراية، ما بغيتيش راه فيها اللي ديالك، نتوما كتكونوا اربعة في la chambre، ولكن كتكون متيسعه، كيكونوا جوج من كل côté، كيكونوا جوج، كيكون عندكم douche toilettes مشاركين، وكيكون الباب ديال برا، يعني راه ماشي بحال l'internat ديال البلايص الاخرين بحال هادو ديال العمومي، كيكون هذوك les douches و les toilettes كيكونوا مشتركين مع كاع التلاميذ. هذوك لا، اربعة في ال chambre كيكون عندهم douche toilette، باب ديال برا، يعني كيكون مشترك بيناتهم. و je pense هادشي اللي كاين. Merci de votre attention. الا كانوا عندكم des questions ولا شي حاجة راه انا راه الاشارة. ندوزو الاسئلة. كنشكروا السي انوار على المجهودات ديالو، مازال قصدنا واحد l'expérience اللي هي صغيرة كوفيد. هاد l'expérience ضروري تعاودنا. بالنسبة لك حيت انايا ما خبرتكمش بانه كنشكروا الاستاذ حيت ذكرنا بهاد ال expérience، يعني normalement كتبان بانها راه بحال خايبة، ولكن في l'EDEX كي adapter كل situation في le lycée. يعني بحكم انني جيت في ال promotion ديال الكوفيد، كنا في الاول بدينا القراية à distance، يعني كتبقى في la chambre ديالك، يعني كتكون مع les amis ديالك، يعني كما قلت لكم عندكم اربعة في ال chambre، يعني les profs كيديروا معكم live، يعني كتقراو دروس عادي جدا. يعني واصلا حاجة اخرى في la chambre ديالك راه عندك الويفي، في الباب، يعني راه ما تحتاجش تخرج وتشد التليفون وتقلب على الويفي في الادارة ولا شي. عندك الويفي، وعندك عاوتاني تحت البيرو ديالك عندك واحد ال prise ديال الويفي، كتشد كابل كديرو في ال PC تما كيولي طاير، ما كيبقاش recherche. المهم تما كديروا live مع les profs وكيشرحوا لكم درس عادي جدا. خاصكم شي document راه كيوصلكم. بالنسبة للماكله هنايا، يعني ما يمكنش ندخلوا لل restaurant ونجلسوا كما العادة، وانما كيكون عندكم واحد الوجبات اللي هما emporter، كتمشي كتلقى ال plat ديالك، كيكونوا مجهزين هذاك ال plat، كل وجبة كتحط في بلاصتها. مع كتمشي كتشدو صف، يعني ديك la distance اللي كتكون بين متر متر متر، كتشدو صف، كيوصل الاول كيشد الوجبة ديالو في ال sachet، كيرجع ما كيرجعش من نفس البلاصة، كيرجع من بلاصة اخرى وكيرجع مباشرة la chambre ديالو، وما كيكون حتى شي زحام. والحمد لله هما ما كانوش بزاف ديال les cas ديال اللي تصابوا بالكوفيد، كانوا قلال وكانوا عزلوهم، عطاوهم des chambres بوحدهم، كتكون انت بوحدك من بعد ما كتعافى. كما قلت لكم راه عندكم تما عندكم l'infirmerie، يعني كتكون مراقب، يعني ديما كدير le test ديالك، شاك في راسك الاستاذ، حيتاش من بعد رجعنا لل classe، واخا باقي ما فاتش الكوفيد، ولكن رجعنا لل classe مع كنديروا الكمامات. الى مثلا الاستاذ شك في شي واحد، انا personnellement صيفطني واحد الاستاذ ديال ال physique، يعني قال لي راه واقيلا انت مريض، مشيت دوزت test، ما الحمد لله لقيت ما مريض ما والو. ومن بعد ما كتعافى كتكون، بالنسبة للماكله، هذوك اللي محجوزين في دوك les chambres راه كيجيو هذاك le staff كيديو لهم الماكلة ديالهم حتى la chambre، كيدقوا عليهم كيعطيوهم الماكلة ديالهم، راه ما كاين حتى شي اشكال. وواخا كانت كورونا شوية صعيبه، ولكن دوزناها مع l'ambiance مع الدراري. كان ما يمكنش نخرجوا les terrains، كنديروا des films في ال chambre، يعني من بعد ما كنقراو، وكيكون l'essentiel هو انه يكون عندك واحد les rapports اللي هما مزيانين مع التلاميذ، تكون اصدقاء زويونين، وراه مع l'ambiance ديال الدراري كتنساو داك الجو ديال القراية وتاع كورونا، راه كنساو باللي كاينه شي حاجة اصلا سميتها كورونا. يعني وكاين دوك المواد ديال التعقيم كاملين، يعني راه ما تخاف من والو. يعني هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد l'expérience. زدنا واحد المرحلة اللي مهمه. هي سي استاذ. سميتو في زاوية الانصار، لان شفنا ديك الساعات كوفيد في سميتو، كنا ديك الساعات قرينا الدورة الاولى، ثم ما عرفتش ديك الساعة السادس ولا الخامس ولا، المهم ديك الساعات يعني وصلت تقريبا، باقي عاقل، 16 مارس 2020، donc حبسات القرايه، وبالتالي يعني خصنا كيفاش نكملوا ال programme. ومن هنا منين بدات واحد القصة طويله، غادي نلخصها باختصار، انه حاولت نشوف الدراري اللي عندهم ممكن الامكانية باش انه يخدموا بالواتساب، ودرنا واحد ال groupe ودخلوا فيه يعني التلاميذ اللي منهم يعني السي انوار، وكانوا اللي كان كيميز هاد المجموعة هي كانوا هما كيشرحوا لبعضياتهم. انا كنت ندير لهم غير l'anglais، مع كاين شي واحد اللي عنده مع الانجليزيه، وبالتالي انا كنت ندير لهم الانجليزية حيت كنت نقريهم الانجليزية مع التربية البدنية ديك الساعات. صافي، وهو اش من مادة كنتي شاد ديك الساعات؟ كنت شاد ال maths. donc كان تيشرح لنا ال maths، مرة مرة ال français، عقلنا بال français، وكان متميز يعني بمعية هذوك التلاميذ، لدرجة انه كملنا ال programme ودرنا حفلة في الواتساب ودرنا يعني. وواحد المفاجاة باش نقولها ليه هي انه بقيت محتفظ ليه بالشهادة التقديريه اللي كنت صوبت لهم يعني من 2020، وغادي نعطيها لي دابا من 2024. شكرا شكرا. شوية اللي راه تتبان. donc راه هذا راه كان عنده ال grade ديال استاذ مساعد، كان تلميذ ولكن راه كان كاستاذ مساعد. يعني شكرا. واحد l'expérience اللي صراحة بينات انه قال لك من رحم المعاناة يولد الرجال، من عمق المعاناة يولد الرجال. تسهل تنقول ليه دابا انت في تاغيا connexion كاع ما تبغيش تشد. ما كتكونش اصلا ال connexion، خصك تمشي لواحد البلاصة بعيدة باش انك كتسجل الفيديو في la chambre ديالك في الدار، وكتمشي باش انك ت partager، خصك تمشي لواحد البلاصة اللي بعيدة شوية باش يتشد لك ال connexion، من بعد كتصافط. ولكن واخا دوك نقدروا نسميهم معاناه، ولكن داك الشيء كيدوز زوين، يعني لا بغيتي تخدم راه كتخدم، يعني واخا اي حاجه. oui، الا كان عندكم شي اسئله. نعطيهم الميكرو، هو غيجمع، غادي تسولوا كاملين وهو غيعطينا جواب مفصل. عفاك، فين كاينه ال site اللي باش غنتسجلوا؟ ال site منين غندخلوا ليها؟ واخا، السؤال رقم 2، شكون اللي عنده السؤال رقم 2؟ Voilà، عطينا الاسم ديالك، فهمتي، انت نسيتي ما قلتليش السمية ديالك. الاسم ديالي فاطمة الزهراء ايت ابراهيم، والسؤال اللي بغيت نقول هو شنو هو هذا المعدل اللي كيهزوا عليه في هذا lycée d'excellence، وشنو هما les filières اللي كاينين، حيت قبيلة ما رديتش البال، يعني les filières اللي كاينين. صافي، هادو هما الاسئله. السؤال رقم 3. الاسم ديالي آية حرش، وبغيت غير نسولك على بالنسبة للمعدل، شحال المعدل باش كيتهزوا؟ واش كاين شي مواد ثانويه، زعما من زعما المواد الثانوية الاخرين اللي كاينين، زعما من غير بحال مثلا كاينه موسيقى، كاين المسرح، كاينين زعما مواد ثانويه؟ السؤال الرابع. سميتي سفيان العوام. بغيت شكون هما الفئات المستهدفة وشحال من شعبة كاينة في الثانوي؟ شكون اللي عنده شي سؤال اخر؟ يلا باش نساليو المرحلة ديال الاسئلة باش ندوزو للاجوبه ديالك. السلام، سميتي صابرين تيدير. عافاك بغيت نسولك على حساب الا كان باباك خدام في مثلا متقاعد من العسكر، باقي كتعتبر خدام مع الدوله، وباقي عندك اشكال انك تقبل مقارنة بالتلاميذ الاخرين؟ عاودي السؤال ديالك. دابا السؤال اللي طرحت هو كاين دابا اللي عنده تخوف، حيتاش كيقول لك مثلا اللي عنده مثلا ديك situation familiale ديالو شوية مهم avancée تيخلص مثلا واحد ما بين 10000 حتى 30000 درهم، وكاين اللي ما كيخلصش، فهمتي؟ دابا يعني على حسب الوضعية العائلية ديالو. هذا هو السؤال ياك؟ هذا هو السؤال اللي سولتي. تقبل ولا لا؟ حيت دابا مثلا الا كان الاب ديالك خدام مثلا مع الدوله، انا ما سمعت، يقدروا يهزوا تلامذ اخرين في فئة مستضعفة اكثر منك. شكون اللي عنده سؤال اخر؟ أستاذ، بالنسبة للعطل، واش يعني الخدمة عادي، يعني نفس العدد ديال العطل والوقيته فاش كتكون يعني عادي؟ هذا السؤال هذا ديال العطل هذا مازال كاع ما قرينا سؤال على العطل. انا سميتي لبنى أوبرعو، وبغيت نسولك فاش نبغيو ندخلوا لديك المدرسة اشنو هو الثمن اللي كتعطى باش انا كتدخل ليها؟ شكرا. شكون عنده شي سؤال اخر؟ السؤال، شكون اللي باقي عنده سؤال؟ سميتي يوسف العوام. نسول على شنو هي الاشياء الاساسية باش نتقبل، شنو هو بعض الاسئلة الشفويه والكتابيه اللي تدوز في ال concours. Voilà، شكون اللي باقي عنده شي سؤال؟ وبغيت نسول شحال مع التخصصات اللي كاينين، شحال من عدد التخصصات اللي كاينين. صافي، هادشي اللي عندنا ديال الاسئلة باش ندوزو للمرحلة ديال الاجوبة. نعم. شنو هما المواد الاساسية اللي خاصك زعما تخدم عليهم بزاف في هذاك؟ شحال المعدل اللي خاصك تجيب باش تقبل في هاد المدرسة هادي؟ Voilà، donc غادي ندوزو دابا للمرحلة ديال الاجوبة. بلاصتي. يعني بالنسبة لل questions ديالكم كانوا في المستوى. يعني نبداو من الاول. بالنسبة le site راه كاين partout في انترنت، يعني il suffit انك taper l'établissement، sinon راه غندوزو مع نصيفطو للاستاذ وغي diffuser معكم. راه كاين un lien وكاين واحد les étapes اللي هما معدودين، راه ماشي بزاف، ومن بعد كتسنى الحظ ديالك واش يعيطوا لك ولا لا. بالنسبة la question ديال المعدل، هو في الحقيقة ما كاينش معدل اللي هو fixe. هو علاش كيعتمدوا على تكون عندك de bonnes notes. هو اصلا انا فاش تسجلت طلبوا لي حتى les notes ديال primaire، هو راه ما تخافوش راه كلشي كيجي مزيان. المهم هو كيشوفوا côté ديال les notes و côté ديال situation familiale، يعني الحالة العائلية ديالك. يعني اللي كيكونوا plus favorisés راه هما التلاميذات اللي كيكونوا جايبين مزيان وكتكون الحالة العائلية ديالهم ضعيفة، mais ça n'empêche انه هذوك الناس اللي. اللي والديهم خدامين مثلا، راه عندي صحابي راه والديهم تا هما خدامين مع الدولة وكاينين في le lycée، وشي وحدين فيهم اصلا ما كيخلصوا والو، وحتى اللي كيخلصوها شويه. يعني انا ما نقدرش يعني ال question ديال شحال كتخلص انا ما نقدرش نقول لك شحال، mais هما اللي كيحدوا على حسب، هما اللي كيديروا هذاك ال calcul ديالهم، mais الاغلبية راه قليل اللي كيخلص شي حاجة. يعني فين كيكون الفرق؟ ماشي قضية خلاص، قضية واحد الحاجة ما قلتهاش لكم، هي انكم كتكون عندكم واحد la bourse. هاد la bourse كتعطى للناس اللي مشاو le lycée والحالة العائلية ديالهم ضعيفة. هادشي اللي كاين. يعني باش نقول لك كاين شي معدل اللي هو fixe راه ما كاينش. يقدر يبدا كاع من 16، يعني من 16 ونص وانت طالع فوق، mais على حسب عاوتاني الحالة العائلية ديالك و les années précédentes، يعني خصك تكون عندك de bonnes notes. يعني la question ديال les filières كما قلت لكم هي راه كتجي في tronc commun بالنسبة lycée محمد six d'excellence، يعني l'EDEX اللي قريت فيه هنايا، هو راه كتجي في الاول كتجي tronc commun، يعني راه tronc commun يعني رجيده مشترك كلشي كتقرا، ومن بعد عاوتاني كاينين جوج ديال مفترق الطرق كما كيقولوا، كاين اللي كيمشي technologique وكاين اللي كيمشي scientifique. نكملوا مع scientifique. scientifique انت داير scientifique في ال sixième، خصك تختار بين جوج حوايج، يا علوم تجريبية يا علوم رياضيه. فبالنسبه للعلوم التجريبية راه بحال قلتي كت favoriser هذاك ال maths، لا ال physique و les SVT. بالنسبة للعلوم الرياضية راه باينة الرياضيات وال physique. بالنسبة عاوتاني العلوم الرياضية في الباك عاوتاني كيتقسم على جوج، كاين اللي كيختار A وكاين اللي كيختار B. بالنسبة لي انا داير A، كنت داير A. وبالنسبة ل A الفرق الوحيد اللي فيه هو راه كلشي بحال بحال، الفرق الوحيد اللي كاين بالنسبة ل A كتقراو les SVT وما كتقراوش sciences d'ingénieur، وبالنسبة ل B راه ال contraire، كتقراو sciences d'ingénieur وما كتقراوش SVT. هادشي اللي كاين. هادشي اللي كاين. بالنسبة لل sciences expérimentales يعني علوم تجريبية، هنايا normalement كيكون من بعد في الباك كتختار SVT يا physique، mais تما ما كاينش SVT، كاين physique بوحدو. يعني هذا هو اللي كاين. ولكن زعما اللي باغيين مثلا ال médecine ولا شي حاجة ما يخافوش، راه بال physique راه كتجيب ال médecine. اصلا صحاب ال médecine هما اللي اصحاب sciences physiques هما اللي كيجيبوا ال médecine بزاف. يعني بالنسبة لواش كاين شي فرق بين القراية ديال هنا وديال لهيه، يعني راه نفس ال programme، الوزارة هي اللي كتعطي نفس ال programme كيكون. بالنسبة لهنايا ما عرفتش بالنسبة لواش كاينه زعما شي matière secondaire ولا شي حاجه. تما كنقراو l'informatique، كاينه المادة ديال l'informatique، ما عرفتش واش هنايا كاينه ولا لا. كتبداو ال programmation من tronc commun، يعني كت pratiquيو Python. يعني هادشي اللي كاين. كنعتقد انني جاوبت على كاع الاسئله، الا بقى شي واحد تكرروني. اللي باقي عنده شي سؤال يتفضل، ماشي مشكل. اه مش مشكل. العطل نفس بحال. اه بالنسبة للعطل بحال بحال، كما قلت لك راه المقرر الوزاري راه كيعم كلشي. راه اصلا انا بعدا ديما كنجي اصلا le lycée كيكون مسدود. نعم. بالنسبة للوالدين هو راه كيجيو وكتكون عندكم واحد البلاصة فين كتلاقاو مع والديكم، ولكن باش تديهم من la chambre لا. كتلاقى من طبيعة الحال كيجيو عندك. نعم، في اي وقيته، غير ما تكونش نتايا قاري، هذه هي la condition اللي كاين. ايوا ما تكونش نتايا قاري راه تما بغاو راه كيجي. نعم. الحد هو ما دويتش لكم على واحد القضيه، هي مثلا الدراري مثلا ولا باغي يحسن، مثلا باغي يخرج للمدينة، هي راه ماشي غادي يخرج، هي راه تما كاين sécurité، الباب الكبير ديال المؤسسة راه كيكون فيه les sécurités كيقيدوا الخارج الداخل، يعني كيكون عندك un badge، mais ماشي قضية انك تحط ال badge، mais لا، خص والديك يصيفطوا ليهم message par WhatsApp. يعطوهم l'autorisation باش انهم يخليوك تخرج، يعني ماشي غير اجي خرج. يعني والديك كتعيط لهم كتقول لهم راه بغيت نخرج، واش ممكن بعدا؟ هما يوافقوا لك، ومن بعد كيصيفطوا message les attachés pédagogiques في l'internat وكيعطيك ال possibilité باش انك تخرج. لا، الحلاق ما كاينش لداخل، ما كاينش. هو راه كاين شي حوايج مثلا الضروريات كاينين وسط المؤسسة، وهذوك الحوايج ديال الثانوية ما كاين. الوالدين يعطيو l'OK للادارة باش يعني ماشي كتخرج صافي. ماشي غاجي يخرج. عاد شي حاجة يجي الوالدين يقول لهم لا سيدي انا ولدي زوج. مثلا الا خرجتي والله يحفظ وقالت لك شي حاجة، راه هما اللي كيتحملوا المسؤولية ديالك. يعني الا وقعت لك شي حاجة ووالديك قالوا لهم راه ماشي مشكل، راه صافي، حيت راه والديك بحال والديك هما اللي كيوليو متحملين المسؤولية، فهمتي؟ يعني حاجة اخرى، الا مثلا وقعت لك شي حاجة لداخل ديال المؤسسة، راه كتكون عندك assurance ديالك، كيديوك للطبيب. عندي واحد صاحبي من دمنات، مشى من دمنات، كانت عنده واحد l'opération، كان مريض دوز، وكانت عنده opération داروها ليه فابور. يعني هما كيديوك بالطوموبيل وكيتكلفوا بك، كيديروا لك l'opération، كيبقاو معاك الا كاع والديك ما جاوش، هما كيتكلفوا بك حتى يرجعوك l'établissement. يعني غادي تعيشوا احسن من هو راه تقريبا، فهمت؟ نعم. زعما كيفاش؟ Contrôle. غدوي مع l'infirmerie، حيت هما كيديروا des associations مع الاطباء، فهمتي؟ هو راه كاين واحد الطبيب عام في الداخل ديال المؤسسة، ولكن مثلا انت عندك مشكل، كاين اللي كيصايبوا ليه نظاظر اصلا. انت مثلا عندك الشوف ناقص، كتمشي عندهم l'infirmerie كيقيدوا لك ال dossier ديالك، كتمشي كيصايبوا لك نظاظر على حسابهم هما. يعني راه انت في le cas ديالك في ال contrôle راه يقدروا يتكلفوا بك، يعني ولا عاوتاني ما تكلفوش بك ولا شي حاجة، راه تقدر تخرج. شي question واحدة صافي. هو من مورا الباك بالنسبة لي انا، لا هما من مورا الباك كتشتو الباك ديالكم ما كملتوش هنايا. اللي بغى مثلا كيرجع، حيت normalement كتكون ال préparation ديال les concours من بعد الباك كتكون غالية شوية، وكدار في كاع المدن، كيديروها des profs هما اللي كنسميوهم حنايا السوايع، ولكن تما كيعطيوك l'opportunité الا بغيتي ترجع، هما كيبريباريو معاك الباك ديالك. حنا مثلا العام الفايت انا رجعت من بعد ما فات العيد، دوزنا واحد السيمانة ديال العيد وانا رجعت، حنا نبريباريو les concours. انت كتقيد في واحد، كيكون واحد الورقة كتقيد به انت مثلا شنو هما les concours اللي انت مفيزي، médecine مثلا، les écoles d'ingénieurs، هذا كيبريباريو معاك كلشي على حسابهم. صافي كتوصل للوقيته ديال les concours، راه كنت كدوز les concours ديالك. يعني هنايا مثلا يقدر يسولني شي واحد ياك ما كيديوكم les concours، لا. علاش؟ حيت اصلا كل واحد فينا عنده ال concours، يعني راه ما يمكنش كل واحد يبقاو تابعينه. يعني تما فين كتقول المؤسسة bye bye، يعني وكيكون واحد فراق صعيب صراحة، حيت كتكون عندك واحد les rapports مع les profs ولا مع التلاميذ، وكيكون صعيب تكيتي، ولكن راه الظروف. المهم دوزتي 3 سنين بارك عليك، وخلي بلاصتك لواحد اخر اللي جاي من بعد. وبالنسبة لي انايا، انا كنت دوزت l'ENSA، دوزت l'ENSAM، جبت l'ENSA، ولكن هادو المهم des abréviations غتكونوا ما فهمتوش. المهم هادو des écoles d'ingénieurs، انا باغي l'ingénierie، ولكن ما بغيتش هذوك les écoles، حيت هما كتمشي كتبقى 5 سنين وانت كتقرا في نفس البلاصة، وانا عندي ديك la dynamique ديال نبقى نغير بين بلايص. انا اختاريت انني ندير classes préparatoires. Classes préparatoires هما واحد 2 années كتقرا فيهم، ومن بعد دوك 2 années كدوز واحد ال concours، كدوز un concours commun في المغرب، كتمشي de grandes écoles اللي ما كانش عندك l'opportunité تمشي ليهم في الباك، كتلتحق بهم بداك ال concours. ولا حاجة اخرى اللي هي اللي خلاتني نديرهم، هي انه كيكون عندك الحق انك دوز des concours français. هنا المدارس في فرنسا كتكون، وعاوتاني كنرجعوا l'excellence، ماشي اي واحد كيدوز ال concours ديال فرنسا هنايا في المغرب، وانما هذوك التلاميذ عاوتاني اللي هما excellents كيعطيوهم un dossier، وكيكون عندك الحق دوز concours français هنايا. وكاين الا جبتي شي مدرسه في فرنسا كتمشي كدوز l'oral ومن بعد كتقرا تما. راه العام الفايت النسبة ديال شحال من التلم، هو راه كاينه واحد المدرسة كبيرة في فرنسا سميتها Polytechnique Aix، هي مدرسه كبيرة وكيمشيو ليها التلاميذ من كاع انحاء العالم. والنسبه ديال التلاميذ اللي مشاو من داك le lycée من l'EDEX هما 40%، بواحد l'effectif ديال 25 تلميذ. يعني هادشي كيبين هذوك يعني النتائج ديال داك المجهودات اللي كيديرهم هذا le lycée. يعني ومن هنايا كنشكر هذوك les cadres ديال داك le lycée، حيت هما اللي فتحوا لنا عينينا، هما اللي وراونا هذوك les opportunités اللي كاينين في يعني وانت كتقرا راه عندك des opportunités، تقدر تختار الحاجة اللي بغيتي. وكما بديت la présentation، راه اللي كيخرج على التلاميذ اللي هما excellents هي la mal orientation ولا واحد الكادر ديال l'étude اللي ماشي confortable. يعني هو هادشي اللي كاين، وكنشكركم على الحضور ديالكم و l'attention ديالكم. كلشي باغي يمشي l'EDEX دابا. اذا اشنو اللي خاصكم دابا؟ هو يعني هادشي كامل اللي قلنا السي انوار تاخذوا بعين الاعتبار وتنوطيوه، تمشيو للدار وراجع مزيان هادشي اللي نوطيتي باش تخرج بواحد القرار، فهمتيني؟ لانه اهم حاجة دابا هو كاين اللي ما كيدوز واحد سوء التوجيه. بحال دابا نتوما، يعني نتوما محظوظين انكم حضرتوا لهذا.